وصفة الطماطم المذهلة في قفل مسام البشرة، إزالة الخطوط التعبيرية، تفتيح الوجه وإزالة التجاعيد. الطماطم تكافح الشيخوخة، تجعل البشرة مشدودة والصافية مثل بشرة البيبي. في يومين احصلي على بشرة زجاجية مرئية، تزيل البقع الداكنة والمسام الواسعة والتجاعيد. الطماطم غنية بالفيتامين سي، تحتوي على مضادات الأكسدة والفيتامينات، فهي تعمل على شد البشرة وتقليص المسامات، وتزيل الرؤوس السوداء وحب الشباب. أبرشي الطماطم بنفس طريقتي في الفيديو. لتحصلي على عصير الطماطم الغني بمضادات الأكسدة. في مصفاة قومي بتصفية الطماطم. الخطوة الأولى، قومي بتنظيف البشرة بهذا المحلول. القليل من عصير الطماطم ضعيه في وعاء. أضيفي إليه الحليب الغني باللاكتيك أسيد، يساعد في تفتيح البشرة. 3 ملاعق كبيرة من الحليب. اخلطي جيدا المكونات لتتحصلي على غسول طبيعي للبشرة. اغمسي قطنة في المحلول وطبقيها على الوجه بطريقة مساج دائري. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء البارد. استعملي هذا الغسول كل صباح، نظفي به البشرة. انتقلي معي إلى مرحلة القناع. القليل من عصير الطماطم، أضيفي إليها نفس الكمية من الحليب، يعني 3 ملاعق كبيرة. اخلطي قليلا، ثم أضيفي ملعقة صغيرة من العسل الطبيعي الأصلي. اختاري أي نوع ماركة عسل متوفرة عندك. العسل مادة مغذية وينقي، يحتاج إلى مادة ثانية يتفاعل معها من أجل أن يمنح البشرة الوهجان المطلوب. أضيفي بعد ذلك الدقيق الأبيض الناعم. اخلطي جيدا المزيج حتى تتحصلي على قوام ماسك. طبقي هذا الخليط على البشرة، على الوجه والرقبة. اتركيه يجف تماما 15 دقيقة. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم اغسليها مرة ثانية بالماء البارد، ورطبيها بالكريم الخاص بك أو زيت اللوز الحلو. مساج. اعتمدي هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع، تمنح البشرة توهج، تجعلها مشرقة وصافية. ستختفي التجاعيد، ستختفي المسام، ستختفي البقع البنية الداكنة، سيختفي النمش، وستختفي الخطوط التعبيرية.